وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها وهم صاغرون ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال نتبعوا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون قال نتبعوا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون قيل لها كذا قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من